مرحبا بكم في قناة المغربية لتعليم الدارجة المغربية. درس اليوم حوار باللهجة المغربية. نبدأ على بركة الله. ما اسمك؟ بالدارجة اش سميتك؟ سميتي ليلى. ما هو لقبك؟ اش كنيتك؟ كنيتي الناصري. كم عمرك؟ شحال في عمرك؟ عندي 20 عام. كم عمرك؟ شحال في عمرك؟ عندي 20 عام. أين تسكنين؟ أين تقطنين؟ فين كتسكني؟ كتعني فين كتسكني. كنسكن في المغرب. كنسكن في المغرب. ما هي جنسيتك؟ أشنا هي الجنسية ديالك؟ أشنا هي الجنسية ديالك؟ مغربية. ماذا تفعلين في حياتك؟ أش كديري في حياتك؟ كنقرا. في أي مستوى تدرسين؟ فاش كتقراي؟ فاش كتقراي؟ كنقرا الثانوية. شارك في القناة باش يوصلك الجديد وشكرا. Faire abonner. سلامة. حصة.